السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مشاهدي الكرام، بكم أهلا وسهلا بكم ومرحبا في قناتكم. إن شاء الله اليوم جيت ندير معكم جيب ديال السروال ديال ال survêt. ال survêt عندنا هاد الطرف هذا، هاد الطريف، وعندنا هذا الجيب، هذا هو الجيب، شفتوه؟ ها هو كيجي هكا، كيجي داير بحال هكا. الا بغيتوني نفصلو معكم قولوها لي، نفصل معكم من الاول في الجيب ونخدمو لكم، ياك. غناخد هكا، نحط هاد القنت هو ديال الجيب هو هذا هنا، كناخد هاد الطروفه بجوج تنقادهم مع هذا، كنقادهم بحال هكا، ها كنقادهم بحال هكا، كنعبر واحد 4 3 الصبعان بحال هكا وكنرشم، هانت 3 الصبعان ورشم. هانت شوف شنو درت، شي معاه، شفتوه في الجياب وفي هذا ديال السروال والضوفه ديال السروال، كنرشم هاد الرشيمه هادي بحال هكا، وكنعبر اللي بغيتي انت، بغيتي 5 سنتيم 6 سنتيم اللي بغيتي. انا غنعبر غير بالصبعان باش انا كنوري للمبتدئين اللي ما باقيين يلاه تيتعلموا، تنوريهم بالاسهل الطرق، فهمتي. كناخذ هكا، كندير 4 الصبعان هكا ونزيد جوج اخرين ورشم رشيمه اخرى هنايا، هانتي. ودابا نعبر لكم بالسنتيم ونقول لكم شحال من سنتيم. رشم رشيمه هنا، رشم رشيمه اخرى عاوتاني هنا، شتيها هاي وحده هنا وحده هنا. انا غنقول لكم شحال خليت هنا وشحال خليت هنايا، غنجيب السنتيم ونقول لكم شحال خليت. هانتوما بنتي من الضوفه ديال الجيب، ها من هنا من الفوق من الضوفه ديال السروال بحال هكا، شحال عبرت هانت نوريكم، ها باش يبان لكم. ها الرشمه الاولى عبرت شحال، 5 سنتيم، ومن الرشمه الوسط ديال دخلت الجيب على حسب اليد ديال باش تدخل، هذه غير ديال دري صغير ماشي ديال الكبار. اما الكبار الا كان جيب كبير غديريه اكثر من هاد العبار، ها فيه 11 سنتيم. اما الا كان جيب كبير راه غديري 14 15، ياك. دابا غناخذ هاد هاد الجيبات بجوج، سمحوا لي انا غلطت، غير وحده اللي تنرشمو ماشي جوج، وحده، ولكن ماشي مشكل انا غنصلحها لك. المهم غناخذ دابا هادو اللي درت، وتندير الوجه ديال الثوب على الوجه، شتي الوجه على الوجه. كناخذ هاد الرشمه هادي كنخيط عليها، ماشي من هنا، كنخيط من هنا ونجي من هنا. الا ما بغيتيش كاع ترشمي ما ترشميش دابا حتى من بعد ورشمي. المهم باش ما نتلفكمش رشمناها، ياكي. غناخذ خياطة من هنا ونجي هكا طواله طواله ثاني، ونجي حتى لحد الرشمه ونطلع عاوتاني، نجي من هنا وغادا 1.5 سنتيم ونطلع عاوتاني هنا. انا غنوريها لكم ونخيطها ونوريها معكم. ها نخيطو بحال هكا وندور هكا ونجي حتى للرشمه، هاد الرشمه الاخرى ها هي حتى هي، ندور هكا ونطلع. حتى لحد الرشمه ونرشم ونطلع. الا شفنا الثوب الرشمه ما وصلش للخياطه نوصلوه للخياطه، ها نوصلوه حتى للخياطه. هاد الرشيمه ديال رشمنا رشمه نوصلوها حتى للخياطه، ها شفتيها رشم حتى للخياطه، ما نفورش الخياطة باش ما يتقطعش لنا الجيب، ياك. ملي تنرشم بحال هكا كناخذ هاد الريقه ديال الجيب ونثنيها هكا وراها هكا، شفتوا، ونجي عاوتاني لهاد الرشمه هذه الاخرى وندير ونقلبها هكا، شفتوها. شفتيها هي، ها هو شتي الجيب وهذا الجيب. انا غندير له couture ونعاود نسدوه معاكم. ها كناخذ تندوز عليه couture من فوق، couture ولا جوج اللي بغيتي على حسب، بحال هكا. ناخذ ونخرج هكا مزيان هاد القناص، نخرجو مزيان باش يعطيوني العبار ديال الجيب مزيان هكا. شفتي الخياطة الاولى شفتوها. الخياطة الاولى هي دوزت، انا غندوز الثانية على حساب الصباط. هاد الثانية كنديرو على حساب الصباط. ها هاد الجنب الصباط يمشي على جنب الخياطة الاولى هكا. تندخل معكم شوية باش تفهموا بنياتي. شفتي؟ ها هو شتي الخياطة الاولى والخياطه الثانية، هذا هو الجيب ديالنا. شفتوه؟ دابا غناخذ هاد الجهة الاخرى اللي قلت لكم ما خصكمش ترشموها، غناخذها نحطها مع هادي. شفتي؟ نحطها هكا. شفتي؟ نحطها مع ديك هكا. شفتي؟ بحال هكا. شفتي؟ غناخذ ونخيط من هنا. نخيط هاد الجهة حتى هي الاخرى هكا. ملي نخيط هاد الجهة كنقلب الضوفه بحال هكا، وكناخذ الجيب، هاد الجيب هذا كناخذ نخيطو. دابا هذا هو الجيب، هاد الجيب ديالنا بلاتي نوريه لكم. ها هو خدمته دابا ياك هكا. هو هذا الجيب، ها شفتو؟ هو هذا الجيب ديالنا. كناخذ بحال هكا، هذا هو الجيب. شفتيه؟ هذا دابا خاصني ندوزو هكا، خصني ندوزو بالخياطه كله بحال هكا، ندوزو بالخياطه بحال هكا. انا غندوزو معكم وغتشوفوا. ها شفتوا؟ ها هو. انا غير وريتكم كيفاش نطيو، اما هذا راه كيدوز بالسورجي، بال surfilage كيدوز باش ما كيبقاش فيه الروتوش، ما يبقاش فيه هذا سميتو الخيط. انا وريتكم غير الطريف ديال الثوب. شفتوه؟ هذا هو الجيب ديالنا. ها هو، ها هو. هذا راه كندوزو كي قلت لكم بالسورجي، ملي كنخدمو راه كندوزو عليه. دابا وريت لكم في الطريف ماشي مشكل. شفتوه؟ ها هو الجيب ديالنا، هو هذا. شفتوا؟ هذا هو الجيب ديالنا. الا عجبكم بنياتي الفيديو ما تنساوناش من ال like وال partage مع الحباب والصحاب، وتابوناو معايا في la chaîne باش تعمل الفائدة للجميع. وشكرا بنياتي والله يحفظكم، وما تنساوناش من ال like، الله يرضي عليكم.